بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم أصلح لي دين الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، وأصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر، اللهم أصلح لي دين الذي هو عصمة أمري، وأصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، في كل خير في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر، راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر، راحة لي من كل شر، راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي،
واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي، اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، هو اسمة أمري، ديني الذي هو اسمة أمري. واصلح لي، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، دنياي التي فيها معاشي. واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي. واجعل الحياة، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، دنياي التي فيها معاشي، دنياي التي فيها معاشي، دنياي التي فيها معاشي. واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، هو اسمة أمري، هو اسمة أمري. واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي. واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرة التي، واصلح لي آخرة التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر، واجعل الموت من راحة لي من كل شر. اللهم أصلح لي ديني الذي هو اسمة أمري، ديني الذي هو اسمة أمري، ديني الذي هو اسمة أمري. واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي،
واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر. اللهم اصلح لي ديني الذي هو عصمة أمري، واصلح لي دنياي التي فيها معاشي، واصلح لي آخرتي التي فيها معادي، واجعل الحياة زيادة لي في كل خير، واجعل الموت راحة لي من كل شر.